دلعك ما عاد له اي طعمها. تعي لهون تعي. لا تطلع بابا، اذا بتطلع انا بطلع لفوق اكثر. انزل لتحت. بس انا طالع حتى اعرف لامتى بدك تضلي حردانه وقاعدة فوق. لبعد 25 سنة بنزل. هيك لكان. استني معناتها عندك، استني. دقيقة شو ما بتنزل لبعد 25 سنة، العمى العمى، لسانها طولان كثير هي البنت. سهيل ليش هيك عم تحكي شروي غروي؟ وبعدين مو انا اللي عم تحكي شروي غروي، هي اللي عم تحكي شروي غروي. مين بتقصد؟ نجمة. ليش وين نجمة؟ ليك فوق على الشجرة. انزلي لتحت ولا تخليني اقطعها. سهيل سهيل روق شوي، احكي لي شو صار لحتى نجمة زعلانة وانت صراحة ما في شيء انحكى بنوب، بس ابو نص نصيص اللي اسمه كرم او مدري شو عارض عليها الزواج، والخانم كمان قالت له انها موافقة، قال شو الفهمان بكره قبل المدرسة جاي حتى ياخذها ويطلبها مني. بس انا هلا سهيل نجومتي ممكن نحكي شوي يا عمري؟ شغلات خاصة؟ ايه بتخصني الي انا. ايه طبعا حبيبتي. معناتها لازم نحكي لحالنا. مو بدنا نحكي لحالنا، خلي سهيل بيك يروح. ليكي اولا انا ابوكي، بعدي سهيل بعدي من وشي منار. هلا ممكن تهدى شوي وتروح تشم شوية هوا؟ خالة منار، اليوم بالمدرسة كرم اجى لعندي وعرض علي الزواج، وقلت لبابا بس صار يضحك واخذ الموضوع بمسخرة، وقال لي لبعد 25 سنة نحكي بهالموضوع هاد.